السلام عليكم. وعليكم السلام. أمي كيف حالك؟ كويس مية مية الحمد لله. أمي أنا أروح باكستان سوي إجازة بعدين أنا أسوي زواج. جواز ايش فايدة يا حبيبي؟ جواز خسارة. لا خلي جواز مية مية. لا جواز ما في فايدة. مية مية. شوف هنا شغل أكل مضبوط بعدين يجي أنا فلوس لا بعدين يجي 5 شهر 6 شهر بس. جواز خسارة يا لا شيخ. ما في خسارة هذا في فايدة. ايش فايدة؟ فايدة كثير. طيب كم شهر يبغى إجازة؟ 5 شهر 6 بس. هذا زيادة ما في؟ لا ما في زيادة. طيب ثاني ايش يبغى؟ سوي مساعدة في تيكت ثاني بس أي شيء خسارة عندك. أي شيء خسرانة. أيوة. جواز أنت خسرانة. أيوة أنت مدير كبير فلوس أنت زيادة أنا مسكين. أنا مسكين برضه مسكين يا حبيبي. كيف مدير أنا مسكين؟ بس أنا كتبت فيديو.